اليوم باش نتناولوا موضوع جديد اللي هو مشاكل التنفس عند بعض الناس مثل الشخير اللي أثر لهم على النوعية متاع النوم متاعهم. كما نعرفوا الناس الكل اللي العباد يلزمها ترتاح ويلزمها ترقد بالكدا، ونوعية النوم يلزمها تكون باهية باش الإنسان ينجم يعدي النهار متاعه مرتاح وينجم يقوم بالأعمال اللي يلزمه يعملها. دونك كالعادة تحضر معنا أخصائية التغذية إنصاف حاج حسن، ويحضر معايا الشيف وليد من باتسري بن يدر باش يقدم لنا الروسيتات الهيلثي والبنينه في نفس الوقت. قبل ما نبدا نحب نذكر بجو كونكور اللي عملته لنا لا مارك فرانسيز شنايدر على الباج فيسبوك شنايدر تونيزي. دونك ما عليكم كان تدخلوا للباج شنايدر تونيزي تعملوا جيم للباج هذيا وباش تربحوا تدخلوا في القرعه وتربحوا لا فيسيل 13 كوفير. وزيدا يلزمكم تجاوبوا على السؤال اللي باش تلقاوه مع كل فيديو للبرنامج نتاعنا صحتك في صحنك، وهكا تدخلوا في القرعه اللي باش تصير نهار 10 افريل. دونك توا وقيت باش نستقبلوا خبيره التغذيه انصاف. عسلامه. عسلامه أرو. عايشك انصاف. اليوم سوجي يظهر لي مهم جدا اللي هو مشكله الشخير عند بعض الناس. باهي، هو الشخير عنده زوج اسباب، يا اما مشاكل في الجهاز التنفسي والا نمط حياتي ما فيهوش سبور مع زياده في الوزن. دونك الحاجه اللي باش نصلحوها في حياتنا وباش نستغلوا رمضان على خاطره راهو يعاوننا برشا باش نصلحوا برشا عادات سيئه في الحياه اليوميه. داكور. باهي، باش نتبعوا نظام غذائي نقصوا فيه نسبه السكريات بهدف ان ننظموا نسبه الانسولين في الدم. باهي، على خاطر راهو برشا انسولين برشا سكر راهو مش خلينا نرقدوا مرتاحين. تري بيان. باهي، ومن بعديك باش نشربوا برشا ماء بيان سور، ما ننساوش الماء 10 اكواب من شقان الفطر السحور حتى السحور. باهي، من بعديك باش نتبعوا نظام غذائي غني بالبروتينات والخضر، وما ننساوش المشي. باش نعملوا تحدي المره هذه، باش نبداو نعملوا 5 كيلومتر في 45 دقيقه. تري بيان. نعرف سي با فاسيل المره الاولى راهو التحدي باش نبداوه ب 45 دقيقه، من بعد باش نوصلوه ل 30 دقيقه. باهي، معناها نعملوا 5 كيلومتر في 30 دقيقه. ميرسي انصاف.